بسم الله الرحمن الرحيم هذه القصيدة مهداة للأخ الصديق الغالي نائف بن سند ابن سخيل بن شفاقة الشقلي الشمري مقابلي من مدينة جلاسكو في بريطانيا إلى مطار لندن مع قساوة الظروف والحواجز نصح الناصحين له بعدم توصيلي إلا أنه أصر وليم يسمع مني ولا من الغير إلا أن يوصني إلى مبتغاي فله بياض الوجه مني ومن قبيلتي ومن كل ذي شهامة ومروة وإليكم القصيدة صعيب الظروف أمام شمر تصير اسهال أقوله غيره من يقولي ويدريبه أقول على فعل حصلي وفعل الشمري في منطيبه تحدى المسافة والكورونا وقيله وقال وقال الجماعي الفعله بويه ونحسن حساب البعد لو طالت الأميال بعيد المسافة عندنا ترجع قريبه يمين الله الجبار والعالي المتعال هذه عادة الشلقان سابق وفيما زال نشيل الخوي خمسة عشر يوم ونجيبه وحملناه فوق ظهورنا وسارت به الأركاب والناس تحكيبه نشيل الخوي ونشيل غيره حمول إثقال ونخض بسيوف الهند وأنا اليوم أمثل لابت للعياعيال لهم ماضي مشرق وفعل ما ريبه يا فيصل يا فيصل لا تكثر معي إجدال صد وتجنيبه تريح يا بم مرجاح وابشر بطيب الحال ليما فزعت المغلك اسمي وشبابه أبوي مسميني على الفيرج من عالي اللو نبديبه ونقول يا نايف سواتك سوات الرجال الرجالنا هالفزعة ونخوة وهالهيبة يا نايف ما كله يقال يكمن صحيب فلقس يترك صحيبه وأنا عارفك ذرب وشهم ومرخص مال ولا في علم طيب لو تحريبه لك هالبيب تنشر يا كريم الحق أقول الشعر باسمك وغنيبه وحييك يا شبل تفوق على الأشبال يا نادر سليل المجد والجود والطيبة يا نادر سليل الصخيل وشفاق هالشقال أهل صولة وقولة ومواقف نصحيبه وجدك سند ومسندك مسند الأبطال مدميات مخاليبة يعز الرفيق ويكرم الضيف والنزال ولا يقبلها للشك والزيف والريبة يشمر يشمر طال سلاطين سلطات وحرب وهالهيبة بسالة شجاعة والكرم مضرب الأمثال وسيف الحد المسموم تدمي مضاريبة وصولات شمال سيوف سيول سيول جوارف ماتوا من رب تغديبة ورمسهم الموت وكرازين حمال حملة جميل وصاحب الفضل ووفيبة فيصل ابن مرجاح ابن مريكان الكرازي البقمي ودمته وسلمته الشبل هو ابنه نادر كان رفيق لنا في الطريق